تحاكيني ابد. وبكيفي هسه يا بيت اريد ادقه ادقه بكيفي. والله خل نجرب المسدس، خل اقنص على ذاك. اوه هذا ناصر محمود قاعد هنا ويتحارش بالرايح وبالراس. يقول بس هم عندهم سلاح، عبالهم احنا هم عندنا سلاح. هذوك دولة قوية بتاخذ سلاحهم ونخلص منهم. خل اروح ابو اثنين ان شاء الله تشوفيني شره. السلام عليكم. تعال تعال اوقف تعال، سيجارتك صفيح وما عاجبك الوضع، حتى سلامك ما عاجبني. يا ابو شو تريد؟ انا بخدمتك، ما قصدي شيء. حبيبي انت تعرفنا كل زين، انا اخو محمد وكل يومية مشكلة بالمنطقة، فدير بالك من يمي. وهسه انت جاي تمر من هنا ما تسلم عدل وسيجارتك صفيح، دير بالك على نفسك. حبيبي انا قلت لك مو قصدي، وانا بخدمتك، شو تريد انا حاضر. ما تطلع منا فارغ، ما تطلع. اعطيني موبايلك وروح. ما اقدر اعطيك موبايلي، فيه خصوصيات. يعني ما تجي بالسياسة مو؟ لا لا وقف ناصر، شو تسوي؟ هذا المسدس مو لعبه. حبيبي اذا انت المسدس عندك مو لعبه، انا عندي لعبه. خوش لو لا؟ اعطيني الموبايل لو لا؟ اي من البداية وصير. يلا جر منه وبعد لا ترجع. المسدس يقول لي لعبه، ما يدري احنا. ويلي نظفتها وكملتها، بس هاي يراد لها عركة عركتين. السلام عليكم سيد، هم زين شفتك. سلام، هلا عم مرحبا. مولاي الله يساعدك. يساعد وقتك. والله مولاي ساعة كنت ادور عليك وهسه لقيتك صدفة. خدمتك عمي. والله ناصر اخو حمود اخذ من التليفون مالتي وانا استحي اقول له، يعني مو استحي بس يعني ما اقدر اقول له، يعني الله يبارك مشاكل. الله يبارك فيك، تدور ستر انت، الله إي يبارك. والله نعم. ندور ستر احنا وهاي اهلي بعد ما يدخلون الطلايب وهاي. الله يبارك فيك. وهذا مشكلتي، يعني مسدسه بيده ويفتار واخذ التليفون من يمي. تعال يا اخي، هسه هو هسه هالقدوت هالقدوت شر تارس الدنيا صايح الغوث بالوادم من يمه. بسيطة عمي بسيطة. والله يا سيد اي والله بدك تجيب خدمتك موبايل ما دام جيتني بخدمتك. رحم الله والديك مولاي، رحم الله والديك. العفو عمي، العفو. فدوى قلبك مولاي، عيوني. خدمتك. رحم الله والديك. خدمتك. موبايلي يراد ابيعه، خوش فيه فلوس. وجه السيد راح يبيع سوالف الدين براسي وانا ما له خلق. ابو المسدس هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. شلونك عمي؟ الله يسلمك، الحمد لله. انت ناصر اخو حمودي؟ اي انا. حمودي وين؟ ايش لقيتني؟ خليه بجيبي، ما ادري بيشوفه يمكن بالبيت. عمو هسه الي لا تحترمني، انا شخص ابن سلفكم، بس احترم هاي الجفيه، احترم. سيد على عيني وعلى راسي، بس انا ما له خلق هاي السوالف. لك الحمد يا رب. لك الحمد. خوش تربية. كملت هسه. خوش. اوه السيد اجى. السلام عليكم. هلا سيد. سيدي رحمه الله. سيدي بالبيت سيد. لا رحم الله والديك. يا بالبيت. رحم الله والديك يا بيت يا عمي، صدق كذي، صدق لو قالوا دار الظالم خلاص. لك الحمد يا رب. شلونك عمي؟ والله بخير سيد، الحمد لله. شلونك زين؟ بخير الحمد لله. عم هاي شنو؟ شو تسوي سيد بعد؟ هي هاي سلاح يفيدك، خاف يصير عندك عركة، هاي اول واحد يدق وياك. يا عم انت صل على محمد، هسه ما تقول انا تفاق وطلع بقايمه، عم هاي ما توكل خويز ولا بها فايده، وراح خلفتك وخلفت خلفتك، كل واحد بيده وحده او طاب ما طيب، طاب ما طيب. عمي الله سبحانه وتعالى ما خلقها، جاء اعطاها العزيز النبي محمد، جاء اعطاها اليه. بس عم هاي ما لعبنا، هاي ترى هاي دعافيسنا. عم انا جايك بشغله، تريد تقدم ما تقدرنا خلي امشي. قول سيد خموش. اخوك هذا ناصر. ايه. وين ما الولد؟ اوه هسه جاب حمودي وجه. سهلة كلها سهلة سيد، خدمتك كاملة. هم يا عمي هم ذول ناس فقره. سهلة تدلل. وانا من قال لي يومكم قلت له عمي اقدر اجيبه، ربعنا نقدر عليهم. قوم اوقف. وين الموبايل ماخذ من الولد؟ ما ماخذ اي موبايل. موبايل وين ماخذ من الولد؟ قل لي. هذا احنا صح ندور مشاكل، بس مو لهالدرجة تاخذ موبايل العالم، خوش لو لا؟ هاك سيد تفضل هالموبايل. الله يبارك فيك عمي. خدمتك سيد. تدلل. يعزك. هذا بيك سيد. وشوي للبيت يلا. سيدي عماد اتاخر، اخواني يقوم يحجون عليه. اي هم زين جا سيد عماد وجايب موبايلي بيده. رحم الله والديك سيد، صارت زحمه. لا عمي، بخدمتك. رحم الله والديك، وعليكم السلام. رحم الله والديك سيد. خدمتك عمي. هذا الوليد تجنبهم، وهذا الوليد الصغير يجوز اخوه مودي يدور شار. ان شاء الله. الدنيا مزلاقه، واللي يزلق بيها يروح. ان شاء الله سيد. خدمتك هاي سهل، روح وما حد يقدر يحكي، انا يحكي، انا روح. وقف وقف. لك انا اعلمك، اليوم اخوي ضربني بسببك. شنو السالفه ناصر؟ شو تريد؟ انا بخدمتك. لا خدمه ولا ابدا، انا اعلمك. اخ راسي، اخ. قل لك حمودي. ها. اخونا ماهر ماكو، وين راح؟ مو من عوايده يتاخر هو. والله يا اخوي انا هاي السالفه ما مرتاح لها. شو نسوي هسه؟ شنو ندوره بقاعنا، نشوف وين نلقاه. والله هم صدق. خاف صاير وياه شيء. شوف شو ندور. اخ راسي، صدق كذي، اخ اخ راسي. قل لك حمودي، مو هذا صوت ماهر اخونا؟ ما تسمع؟ اي صوته. اي بس وين؟ من هاي الصفحه منا. شو خلنا. اخ راسي، خير، ايش فيك؟ هذا ناصر اخو حمود ضرب المسدس. انا اعلم اخو شوادم. اخ راسي. سهله سهله. اخ راسي. ولك انا بيكم خير. لا حول ولا قوة الا بالله، شنو هالصوت الرمي؟ هذا حمود سوى له مشكلة هو واخوه. اريد اقتل واحد اليوم. عم الله اكبر عليكم، شنو هذا صوت الرمي؟ قولوا جوال ناس، الله اكبر عليكم، مشي عليكم بقى جد محمد كافي. يا اخوي هذا هذا الشيء صار بالناس، لا ترمي بعد. هاي يا اخوي هاي هي. اوه جسيد. ناصر ناصر، ذب سلاحك يا جسيد، ذب سلاحك. اوه هسه منين اجى هذا السيد؟ استغفر الله. عم عوفوا سلاحكم وإلى حق. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام. عمي ليش هيك؟ عمي ايش خبصتونا يوميا طاب وطيب؟ عمي ما تبطلون هاي السوالف؟ عمي شو يالك الله تبقى وحط له قال على راسه وخلى له خمس مقمعين وراه وصار بس هو بس. عمي مو انت شتت، انت مو كبير، اكو اكبر منك اللي يحاسب باكر. عمي ورانا حساب ورانا قبر. حط رقعة. ليش هيك عمي؟ ليش هيك؟ ليش هيك؟ مع الاسف عليك. يعني ما لها حل؟ انت من ما حول عليك تجي تروح لك العرب خيره الفراضه غصبا على الخصم، غصبا على وانا الوليد نفسي هو شلون وليد حباب والله يا عمي، خلق لكم ترضون تزعلون، هي سواكم الصبحتين. اجاني من صارت الطلابه استشارني وقال عم ما اريد اوصلها ويصير سين وجين، وجاني وبلتي وقلت له وصيته لا تجيب طاري لاخوته. منين دريتها وشلون دريتها وخذت تليفونه شلون دريتها؟ شنو هذا وضع؟ عفوا. لا عم ما يصير، ما يصير، وعيب على الرجل يقول غلطت، عيب على الرجل يقول غلطت. عمي دحشوا ولدكم على الدرب الزين، على الدرب الصح. شنو عمي؟ ترى بنادم مثل الدقمه، باكر يمتى تنداس دقمته ويروح الدار حقه، ما يصير هيك. شنو للولد؟ خلينا نروح نشوف الولد، يلا. شنو هذا وضع؟ اخ راسي، ذول وين راحوا؟ حتى هيدر ما جاي يجاوب. سهل سيد، خدمتك سهل. يلا مولاي خدمتك. الله يبارك فيك. الله يبارك. هذا السيد اجى وياهم. ها عم الله يساعدك. هلا بالسيد، 100 هلا. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك، رحم الله والديك. عمي بخدمتك. انا ايش تحسبوني؟ حسبوني اخوكم، صاحبكم، صديقكم، شو تحسبوني؟ حسبوني. وانا جاي اعتذر منك نيابه عن ناصر وعن حمودي. فيك البركه سيد. الله يبارك فيكم عمي. معذور. عمي الديره الها اهل. صحيح. وانا اذا صارت هاي السالفه مره ثانيه ترى اشيل ومخلي اخذ جدي وياكم اللي على التركب. لا سيد، لا. خدمتك سيد. خدمتك احنا سيد، واهم شيء رضاتك. اهم الله شيء يبارك رضاتك. فيكم. وانا هم اعتذر عمي، اعتذر من يومكم. ومن هذا اليوم سلاحه راح. ان والارواح بنات عم، ترى كلنا بني ادم، انت ابن ادم وانا ابن ادم. وكان سيد وكان فلان وكان فلتان. كل احنا نرجع خلفة ادم يعني. حطوا لايك واشتراك وارفع الاشعارات، كتبوا بالتعليقات. يلا مع السلامة، باي باي، اشوفكم فيديو جاي.